بسم الله الرحمن الرحيم. هذه فقرة تتمة للشكل المثلثي لعدد العقدي. الآن نشوف خاصيات باستعمال الشكل المثلثي. ليكون الزد والزد بريم عددين عقديين غير منعدمين، نضع الزد يساوي بين معقوفات ار تيتا، بمعنى المعيار ديال الزد هو ار وعمدته هي تيتا. نفس الشيء بالنسبة للزد بريم، معيارها ار بريم وعمدتها تيتا بريم. لدينا الخاصيات التالية، بمعنى إذا كان عندنا الشكل المثلثي ديال عددين عقديين وكنا كنعرفوا أن زد يساوي زد بريم، فهذا سيكافي أن ار غتساوي ار بريم، بمعنى المعيار ديال زد غيساوي المعيار ديال زد بريم، وفي نفس الوقت خاص يكون العمدة ديال زد، دونك لارغيومون ديال زد تكون كتوافق ليا العمدة ديال زد بريم بترديد دو بي. بعبارة أخرى، عددان عقديان متساويان إذا كان لهما نفس المعيار ونفس العمدة، ولا العمدة ديالهم متوافقتان في الطول. نمروا إلى الخاصية الثانية، جداء زد بريم يساوي كل عدد غنعوضو بالشكل المثلثي ديالو. إذا هذا الجداء هذا باش نحسبو واش غادي يعطينا هو العدد العقدي الذي معياره ار ضرب ار بريم وعمدته تيتا زائد تيتا بريم، تيتا زائد تيتا بريم. دونك إلا كتلاحظوا هنا باش نديرو جداء عددان عقديان وكنعرفوا المعيار والعمدة ديال كل عدد عقدي، إذا هذاك الجداء راه يساوي عدد عقدي جديد، المعيار ديالو هو ار ضرب ار بريم، يعني جداء هاد المعيارين، والعمدة ديالو هو مجموع العمدة ديال زد زائد العمدة ديال زد بريم. دونك إذا كان عندي جداء عددين عقديين في العمدة كنديرو المجموع. نمروا الآن إلى الخاصية 3، ار تيتا مقسوم على ار بريم تيتا بريم، دونك خارج عددان عقديان، دونك غادي يعطينا عدد عقدي معياره هو ار على ار بريم وعمدته تيتا ناقص تيتا بريم. دونك إلا كتلاحظوا شويه هنا راه تلقاو ان دائما المعيار كيمشي هو مع العمليه. مثلا كان عندي الضرب، دونك غندير ار ضرب ار بريم، كان عندي القسمه غنقول ار مقسومه على ار بريم. بالنسبه للعمده تقريبا كي عنده نفس الخاصيه ديال اللوغاريتم، بحال قلت مثلا هنا عندي الضرب، عندي الجداء، دونك بحال قلنا مثلا الالين ديال اكس ايكغيك، الين اكس ايكغيك غتعطينا الين اكس زائد الين ايكغيك. نفس الشيء هنا الا بغينا لارغيومون ديال جداء عددين، يعني لارغيومون ديال زد بريم غادي يعطينا لارغيومون ديال زد زائد لارغيومون ديال زد بريم، تقريبا نفس الخاصيات. نمروا الان الى الخاصيه 4، واحد على ار تيتا غادي يعطينا العدد العقدي الذي معياره واحد على ار وعمدته ناقص تيتا. نمروا الان الى اخر خاصيه، الى عندنا عدد عقدي الشكل المثلثي ديالو ار تيتا مرفوع الى اس ان هنا نعتبره هو عدد صحيح نسبي ينتمي الى الزد، وبالتالي الخاصيه هذه كتعطينا هي العدد العقدي الذي معياره ار أس ان وعمدته ماشي تيتا أس ان وإنما ان ضرب تيتا، بحيث ان تنتمي إلى الزد. نديرو شي مثال بسيط. إلا كنا كنعرفو أن الزد المعيار ديالو هو 2 والعمدة ديالو هي بي على 3، وكنعرفو أن الزد بريم مثلا المعيار ديالو هو 2 كذلك، والعمدة ديالو هي بي على 4. المطلوب مثلا قال لي اعطيني الشكل المثلثي ديال واحد على الزد. بسيطة، شنو نقول ليه؟ نقول ليه واحد على الزد. دابا المطلوب هو الشكل المثلثي ديال واحد على الزد، علما انني الزد كنعرف ليه الشكل المثلثي ديالو اللي هو 2 بي على 3، وبالتالي نقول ليه واحد على، وندير الكتابة بالمعقوفة 2 بي على 3 تساوي، ونستعمل الخاصيات اللي عندي هنا،
بالنسبة للمقلوب ديال العدد العقدي ها هو كاين في الخاصية 4. دونك هو العدد العقدي الذي معياره شحال محل المعقوفات. دونك المعيار ديال هذا العدد العقدي هو 1 على ار، بمعنى 1 على 2، والعمدة ديالو هي ناقص تيتا، يعني ناقص تيتا. شكون هي تيتا؟ هي العمدة ديال الزد اللي هي بي على 3. دونك نفترضوا مثلا بغا دابا الشكل المثلثي ديال الزد على زد بريم، غنقول ليه تساوي، نعوض زد بالشكل المثلثي ديالو اللي هو 2 بي على 3، ونعوض زد بريم بالشكل المثلثي ديالو اللي هو 2 بي على 4، وكنستعمل الخاصية ديال خارج عددا عقديا. فين هما؟ ها هي كاينه في خاصية 3، خارج عددا عقديا. دونك هو العدد العقدي الذي معياره المعيار ديال الأول على المعيار ديال الثاني، بمعنى 2 على 2، والعمدة ديالو تعطينا تيتا ناقص تيتا بريم، بمعنى كنبداو ديما بالعمدة ديال العدد العقدي اللي عندي في البسط ناقص العمدة ديال العدد العقدي اللي في المقام، بمعنى بي على 3 ناقص بي على 4. كنزيد نبسط شوية هاد التعبير هذا، 2 على 2 هي 1، بي على 3 ناقص بي على 4 إلا حسبتوها غتلقاوها هي بي على 12. دونك هادو أمثلة بساط. نزيدو آخر مثال، كون قال لي مثلا نحسب زد أس 6 مثلا، غنقول ليه تساوي، غنستعمل الخاصية 5، هي عدد عقدي. دونك زد أس 6 غنقول ليه هي بين معقوفات 2 بي على 3، ولكن أس 6، ونستعمل الخاصية. دونك هو العدد العقدي الذي معياره 2، وكنرفعو داك الأس اللي عندي هنا اللي هو 6، وعمدته ماشي تيتا أس إن، قلنا إن في التيتا، إن هنا هي 6، بالتالي عندي هنا 6 ضرب العمدة ديال داك الزاد اللي هي بي على 3 تساوي. كنحسبو هاد جوج 6، ولكن إلا كان شي عدد كبير كنخليو غير على هاد الشكل ديال جوج 6، نبسطو غير هاد العمدة 6 في بي على 3 هي 2 بي. دونك هذا مثال بسيط. نمروا الآن للتمرين التطبيقي. نعتبر العددين العقديين أ و بي، بحيث أ تساوي 2 ناقص 2 إي، و بي تساوي جذر 6 زائد إي جذر 2. السؤال الأول، حدد الشكل المثلثي ل أ و بي. بالنسبة لتحديد الشكل المثلثي راه كاين في الفيديو السابق، دونك غنحاول نجاوب على السؤال واحد. نبداو بالشكل المثلثي ديال أ. دونك نديرو أ نقسموها على 2. بالنسبة ل أ تساوي 2 ناقص 2 إي. أول حاجة غنبداها هي نحسب المعيار. المعيار ديال أ هو جذر مربع 2 أكاري هي 4 زائد 2 أكاري أخرى هي 4 اللي هي جذر مربع 8، في الأخير هي 2 جذر مربع 2. إذن أ يساوي 2 ناقص 2 إي اللي هتساوي، غادي نعمل بالمعيار اللي هو 2 جذر 2، وبالتالي غنتحصل على 2 مقسوم على 2 جذر 2 اللي هي 1 على جذر 2 اللي هي جذر 2 على 2، ناقص جذر 2 على 2 أخرى على 2 إي. حاولوا تبسطوا داك الحساب ديالكم راه تلقاو هاد القيم اللي عطيت هنا. تساوي 2 جذر 2، هنا جذر 2 على 2 غنعوضوها بكوسينوس بي على 4، ناقص نفس الشيء جذر 2 على 2 نسبق إي الأولى، وهاديك جذر 2 على 2 ديال هنا غنعوضوها بسينوس بي على 4. إذا باش نحيدو هاد الناقص هنا غنستعملو دوك الملاحظات اللي كاينين في الفيديو السابق، ياك 2 جذر 2. ديما إلا كان ناقص فقط عند إي بوحدة دونك كنديرو ناقص تيتا، بمعنى غنديرو كوسينوس، دابا التيتا هنا هي بي على 4، هنا في القاعدة غنديرو ناقص تيتا بمعنى ناقص بي على 4، وناقص ما كنكتبوهاش مزال هنا كنديرو زائد إي سينوس ناقص بي على 4. وبالتالي هذا هو الشكل المثلثي على شكل معقوفات كترميز 2 جذر 2 والعمدة هي ناقص بي على 4. دونك هذا هو الشكل المثلثي للعدد العقدي أ. نمروا الآن
الى بي نفس الخطوات غادي نعاودو نديروها على بي. دونك جذر 6 زائد اي جذر 2. اول حاجه لدينا نبدا بالمعيار ديال بي يساوي الجذر مربع. دونك جذر 6 او كاري هي 6 زائد جذر 2 او كاري الكل الاستثنان هي 2. نفس الشيء غنلقى جذر 8 اللي هي 2 جذر 2. اذا غنعاود ننطلق من بي اللي هي جذر 6 زائد اي جذر 2 تساوي، ونعمل بداك المعيار اللي حسبت اللي هو 2 جذر 2. اذا من بعد التعميل ب 2 جذر 2 غنتحصل على جذر 6 على 2 جذر 2. الى بسطوها غنلقاو في الاخير هي جذر 3 على 2 زائد اي جذر 2 مقسوم على 2 جذر 2. غنختزل جذر 2 مع جذر 2 ونتحصل في الاخير على 1 على 2 تساوي 2 جذر 2. دونك ديما داك العدد اللي يعني الجزء الحقيقي هنا ديال العدد العقدي اللي كيكون عندنا، يعني كنحاول نقلب على كوسينوس اش من عدد كيعطينا جذر 3 على 2. دونك بدوك النسب العامه المثلثيه العامه اللي عندكم كوس ديال شحال كتعطينا جذر 3 على 2 هي بي على 6. وبالتالي غنكتب هنا كوسينوس بي على 6 زائد اي سينوس. واش فيه هنا سينوس بي على 6 كيعطينا 1 على 2؟ نعم صحيحه، سينوس بي على 6 كتعطينا 1 على 2. و الترميز ديال الشكل المثلثي هنا في الاخير غنديرو هنا 2 جذر 2 اللي هو المعيار، والعمده ديال هذا العدد العقدي بي هي بي على 6. نمر الان الى السؤال رقم 2. دونك ا بي. دونك غنديرو الشكل المثلثي ديال ا في الاول المعقوفات ديالها بحال قلنا نستعملو ديك الخاصيه درنا ديك الساعه. دونك غنعوضو ا بين المعقوفات. دونك 2 جذر 2 ناقص بي على 4 ضرب بي غادي نعوضو بالشكل المثلثي ديالو بين المعقوفات كاختصار. دابا هاد المعقوفات كيختصروا لي شويه كيسهلوا لي الكتابه. دونك 2 جذر 2 بي على 6. وحسب الخاصيه قلنا هذا الجزء هادي يعطينا العدد العقدي، هو العدد العقدي الذي معياره المعيار ديال الاول في المعيار ديال الثاني، بمعنى 2 جذر 2 في 2 جذر 2 يعني تعطينا 2 جذر 2 الكل والاستثنان. والعمده ديالو يعطينا العمده ديال العدد العقدي الاول زائد العمده ديال العدد العقدي الثاني، بمعنى ناقص بي على 4 زائد بي على 6. صافي راه كيبقى لي هنا غير تتم على الحساب. دونك 2 جذر 2 الا رفعنا الاو كاري غنلقى 4 في 2 اللي هي 8. بالتالي هنا يولي عندي 8. ولا حسبت هذا العدد هذا غندير المقام الموحد يكون هو 12 باش يجيني بسيط 12. دونك غنضرب هنا في 3 يعني ناقص 3 زائد 2 يعني ناقص 1. بالتالي غنلقى ناقص بي على 12. دونك ا بي الشكل المثلثي ديالو هو 8 ناقص بي على 12. نمر الان الى الشكل المثلثي ديال العدد العقدي الاخر المطلوب اللي هو بي 1 على بي. 1 على بي يساوي 1 على، ونعوض بي بالشكل المثلثي ديالو اللي تحصلت عليه في السؤال السابق. هو بي يعني 2 جذر 2 بي على 6 تساوي، حسب الخاصيه اللي كنا درنا في الاول غادي يعطينا هو المقلوب هذا غادي يعطينا العدد العقدي الذي معياره 1 على داك المعيار ديال بي اللي هو 2 جذر 2، والعمده ديالو غتعطينا ناقص العمده ديال داك العدد بي اللي هو بي على 6. صافي نخليوها بحال هكا. نمروا الان الى السؤال الاخير اللي هو السؤال 3. السؤال 3 بين ان بي أس 6 تساوي ناقص 512. بي أس 6 تساوي، غنعوضو بي بالشكل المثلثي ديالها اللي هو دائما هو 2 جذر 2 بي على 6. يعني هنا غنرفعو الأس 6 وغنستعمل ديك الخاصية الخامسة اللي عندي. خاصية 5 دونك اش كتقول الخاصية 5؟ هي العدد العقدي الذي معياره شحال؟
جوج جذر جوج مرفوع داك الأس اللي عندنا هنا اللي هو 6، والعمدة ديالو قلت لكم ديك الساعة هي ان تيتا، بمعنى ان هنا هي 6، غندير 6 في العمدة ديال بي اللي هي بي على 6. جوج أس تسعود و6 بي على 6 هي بي تساوي. أنا دابا مازال موصلنا لداك العدد اللي بغينا. الوغ هنا الهدف هو اننا ندوزو او نمرو من الشكل المثلثي الى الشكل الجبري. اذا اشنا هو المعنى ديال العدد العقدي؟ معياره جوج أس تسعود وعمدته بي، كيعني ان داك العدد العقدي يساوي 2 أس تسعود عامل كوسينوس ديك العمدة ديالو اللي هي بي زائد اي سينوس بي. بالنسبة للقوس بي وسينوس بي راه كاين عندكم في الفيديو السابق، عطيتكم القيم ديالها، ولا ديرها بآلة حاسبة بشرط انك تريكليها على الراديان. الكوسينوس ديال بي كيعطينا -1، وبالنسبة للسينوس ديال بي كيعطينا 0. هادشي اللي غيخلينا نقولو في الاخير ان هاد بي أس 6 غيساوي ليا جوج أس تسعود عامل اش ناقص 1، لأن ناقص 1 زائد اف 0 هو هذا 0، بالتالي تبقى لي ناقص 2 أس 90 تساوي ناقص. إلا حسبتو هاد جوج أس تسعود راه تلقاوها في الأخير هي 512.